بسم الله، اللهم وصلي وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. مرحبا بكم العزاز، كيفاش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير، تكونوا بالصحة والعافية ان شاء الله يا رب العالمين. واللي يكون مريض ربي يشافيه، واللي يكون متمني حاجة ربي يسهله له ان شاء الله. اليوم يعني كان عندي فيديو هذا مصور، قلت فاني نزيد نحطهم لكم، قلت يعني نحط لكم في هذه الايامات لاني طولت عليكم. هنا واش عندي؟ حنا عندي بوزلوف، راكم تشوفوا قدامكم بوزلوف، يعني تعرفوا كامل بوزلوف، يعني يكون جيبهم مقي. دوكا انا نشروه يعني مقي من عند يعني اللي يبيع البوزلوف. واش نديرو؟ نغسلوه مليح ونقوه ويعني ونديروه يغلي. كي نديروه يغلي حنحطو معاه ورقة تاع الرند ورقة تاع الثوم، ونديرو شوية ملح وشوية غير قريصه هكذا تاع الفلفل، ونخلوه يغلي حتى يطيب. كي يطيب لنا، علاش الماء تاعنا يكون نقي، كي يطيب لنا نوجدو هنا الطماطم تاعنا المرحيه، طماطم مصبره، الثوم والحشيش، وهذاك الماء اللي كنا غلينا فيه بوزلوف تاعنا نخلوه. هنا les épices واش عندي؟ عندي راس الحانوت، عندي فلفل اسود، عندي العكري الحلو، وعندي شوية كركم. هنا وجدت في الطنجره تاعي تاع يعني في الطنجره ديالي درت فيها شوية ثوم، درت شوية زيت، وهنا يعني ما خليتش حتى داك الثوم يتقلى مليح باش ندير الطماطم، يعني غير حطيت معاه طماطم مصبره وخليته يتقلى باش ما يتحرقناش هذاك الثوم، même الطماطم تاعنا يعني طيب لنا. انا حطيت les épices تاعي اللي قلت لكم عليه، الفلفل الكحل، راس الحانوت، ودرت معاهم الكركم. هنا خليت الطماطم تاعي تتقلى شوية، زدت معاها طماطم اللي كنت رحيتها. هنا الطماطم نتوما تحبوا ترحيوها بزاف تخلوها شوية، انا نحب نرحيها باش تجيني la sauce تاعها يعني ما فيهاش حبيبات تاع الطماطم. نقليها شوية ونحط الحشيش تاعي ونحط البزلوف. هذاك البزلوف خليه يدخل مليح في هذيك la sauce ديالي اللي كنت درتها، يعني بالثوم وطماطم مصبره، طماطم المرحيه و les épices كامل يترحاو مليح. هنا واش عندنا؟ انا عندي هنا حميصه راهي طيبة، انا خليت البوزلوف تاعي تدخل في هذيك التتبيله اللي درتها. هنا هي داك الماء اللي كنا غلينا فيه البوزلوف ديالنا، هنا نصفوه ونحطوه في pot ونخلوه هكذاك، نكونوا نحينا منه كامل هذيك العظومه تاع البوزلوف اللي كانوا طابو فيه. ونوجد شوية فاني حشيش. هنا بين ما دخلت هذيك التتبيله نخلو هذيك التتبيله تدخل مليح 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 في داك البوزلوف، باش هذاك البوزلوف يتشرب هذاك الثوم، هذاك les épices، هذاك كامل يدخل فيهم مليح. هنا واش ندير؟ هنا ندير la sauce تاعي اللي كنت قلت لكم صفيتها من داك الطنجره اللي كنت غليت فيها البوزلوف ديالنا. علاش لازم نصفوها؟ باش ما يكونش فيها العظومه. كنت عارفه كي نغلو البوزلوف تكون فيه شوية داك الشقيق تاع العظم تاع البوزلوف يبقى فيه، بصح كي نصفوه هكذاك نضمنوه بلي ما فيها والو، يعني ديك المرقه تاعنا تكون صافية. هنا نمرقوها راكم تشوفوا ونخلوها يعني طيب. هنا ما نحتاجوش المرقه بزاف، يعني البوزلوف تاعنا راه طايب، نحتاجوها تكون عندنا شوية هكذا مريقه مع داك البوزلوف والحميصه باش طيب لنا في ديك المرقه. بين ما ددينا ديك الغليه تاع البوزلوف نحطو حمصه تاعنا طيب وخلوها طيب هكذا، يكون البوزلوف تاعنا واجد ويكون خفيف ظريف. وما ننساوش نزيدو نديرو معاهم الحشيش. انا راني درت لكم كلش يعني بالزربه، ما بيش كامل كيفاش راني نهضر معاكم، لكن شوفوا البوزلوف تاعنا كيفاش جا. الله الله جا داك البوزلوف حميمه، الله الله ويشهي، شهيتكم في الجنة ان شاء الله. وان شاء الله ما تنساوناش ب les j'aime وال partage، وان شاء الله يكون هذا الفيديو تاعنا خفيف ظريف ويكون يعني يستاهل les j'aime ويستاهل ال partage. شوفوا كيفاش جانا بزاف ما شاء الله. شوفوا خفيفة la sauce خفيف، حبه حميصه. شوفوا كيفاش راه في الطنجره تاعنا، الله الله عليه. يعني مأكولات التقليدية تاعنا اللي الناس كامل يحبوهم ويحبوا ياكلوا المأكولات التقليدية تاع زمان. ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو، نتلاقى فرصة اخرى ان شاء الله، وتكونوا كامل بخير والصحة والعافية ان شاء الله. وما تنساوش تدعونا في كل صلاة تاعكم بالصحة والعافية إن شاء الله يا رب العالمين. نتلقى في فرصة أخرى إن شاء الله.